السلام عليكم سيادنا، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. نهاركم مبروك وساعتكم سعيده. معكم محمود، مرحبا بكم في حلقه جديده من سلسله كيفاش ننجح وسط الزحام. واش عمركم حسيتوا براسكم كتخدموا بزاف ديال الحوايج وكتفكروا بزاف ديال المشاريع، ولكن في الاخر ما كديروا حتى شي حاجه من داكشي كامل، اولا ما كديروا حتى شي مشروع، ولا كتبداو في شي مشروع ولا في شي فكره ديال شي حاجه وما كتكملوش فيها؟ وهذا المشكل السبب الرئيسي ديالو هو تشتت بسبب مواقع التواصل الاجتماعي اللي تخلينا اننا كنتفرجوا بزاف ديال المحتويات. كل شخص يكون ناجح في شي محتوى كيحاول انه يبين لنا انه هو احسن محتوى، هو احسن مشروع او احسن فكره تخدم عليها، وبسبب التاثر ديالنا بهم كنبغيو نديروا كل شيء، في الاخر ما كنديروا حتى شي حاجه من داكشي كامل. اليوم غادي نهضر معكم على واحد السر بسيط ولكنه فعال. ركز على حاجه وحده في حياتك وغادي تحقق النجاح المادي اللي كتقلب عليه. في الفيديو غادي نحاولوا اننا نطرقوا لهذا الموضوع بالذات اللي هو الفوكس، اللي هو التركيز. هادشي ماشي كلام ديال تحفيز فارغ، لا بل هو قاعده ذكيه خدامين بها الناس من القديم الزمان الى يومنا هذا، ووصلوا وحققوا الاهداف ديالهم وتحققوا نجاحات ماديه في داك الشيء اللي كيركزوا عليه. اول حاجه خاصك تعرفها، الدماغ ديالنا ماشي آلة كتقدر دير كل شيء في مره واحده. التركيز كيخدم بحال الليزر، الا فرقتي الضوء ديالو كيولي ضعيف، ولكن الا جمعتيه في بلاصه واحده كيولي قوي وبزاف. النجاح المادي كيبدا من اللحظه كتقول فيها انت لنفسك انا غادي نركز على حاجه واحده، على خدمه، على مشروع، على مهاره معينه، وما نحبسش حتى نوصل. وطبعا هذا التركيز كيحتاج منا مجموعه ديال الخطوات اللي غادي نطرقوا ليها دابا النيت. اول خطوه وهي اختيار حاجه واحده او هدف واحد تركز عليه ويكون واضح قدامك. سول راسك اشنا هي الحاجه اللي اذا ركزت فيها عام او عامين تقدر تغير حياتي ماديا. واخا يكون صعيب الاختيار، راه خاصك تحسم، خاصك تكون عارف راسك اشنو باغي. كتخدم في التجاره خليك غير في التجاره، كتعلم شي حرفه خليك في ديك الحرفه. يعني اي حاجه انت حاليا كتخدم فيها خليك فيها وركز. حاول ما تشتتش، لانك الا بقيتي كل مره كتحفر حفره جديده عمر البير ما غادي يخرج منه الماء. خاصك تركز في بلاصه واحده. وفي الخطوه الثانيه خاصك تقطع عليك المشتتات. شنو هي المشتتات اللي كتخليك تالف؟ هي تليفون، مواقع التواصل الاجتماعي، صحابك اللي كيضيعوا لك الوقت وما كتستافد منهم حتى شي حاجه. كل هذه المشتتات هي اسباب رئيسيه في الفشل ديالك. دير وقت مخصص للعمل ووقت للراحه، دير وقت مخصص للدراسه ووقت للمتعه، دير بلاصه واحده شي مكان معين اللي كتولي تخدم فيه، سواء في البيت ديالك او في المكتب ديالك او في القسم ديالك. كل شيء خاصو يعاونك على التركيز ماشي يشتتك. الخطوه الثالثه هي انك تهتم بوقتك، تنظم الوقت ديالك. ماشي ضروري دير خطه مثاليه، ولكن على الاقل دير 3 الحوايج خاصك تكملهم كل نهار مرتبطين بالهدف ديالك. مثلا كتعلم خدمه جديده او مهاره جديده، خاصك على الاقل ساعه ديال الدراسه على ديك الخدمه، او تبحث على افكار على ديك الخدمه، سواء عن طريق تطبيقات او عن طريق مشاهده كورسات او عن طريق قراءه كتوبه. المهم تحدد وقت معين تعلم فيه شي حاجه جديده على داك الدومين ولا المجال ولا المهاره اللي انت باغي تتعلم. كل نهار غادي تزيد 1 المليمتر، ولكن في الاخر العام غادي تكون قطعتي كيلومترات. الا ما عرفتيش كيفاش تنظم الوقت ديالك، ممكن حاليا انك تستعين بشات جي بي تي، اعطيه الاهداف ديالك او الافكار اللي كتروج في راسك، واخا ما تكونش بطريقه متنظمه، وممكن تكتب حتى بالدارجه، وطلب منه انه يساعدك باش دير خطه يوميه وخطه شهريه وخطه نصف سنويه وخطه سنويه للوقت ديالك. وراه غادي يحط لك واحد الخطه مثاليه ولا خطه واعره بزاف تقدر تمشي عليها. اما الخطوه الرابعه واللي هي الاساس هي الصبر. خاصك ضروري تصبر حتى تشوف النتائج، لان الصبر هو كل شيء. النجاح المادي ما كيجيش في ليله وضحاها، خاصك تصبر وتثق في راسك وتكمل في الطريق. يعني راه الصبر هو كل شيء. بحال الفلاح اللي كيغرس الزرع وما كيبقاش يغوت وتيقول فين هي هذا الثمار باقا ما بغاش تطلع، لا، هو عارف انها غادي تجي في وقتها. الا خدم مزيان وسقى الزرع ديالو كل نهار واهتم به، راه ضروري غادي ياكل من ديك الثمار اللي حاول انه يزرع. خوتي، النجاح راه ماشي مساله حظ، وراه مساله تركيز. الله سبحانه وتعالى هو الموفق وهو اللي كيعطي كل شيء، ولكن في نفس الوقت راه هو اللي خلق لنا الاسباب وخلق استراتيجيات في هذا الكون. اللي تعلم شي استراتيجيه معينه وركز عليها على شي هدف معين، راه كون متيقن ان في الاخير ديال ديك الخطه ديالو ولا ديك الاستراتيجيه راه كياكل الثمار ديالها. بزاف ديال الناس اذكياء ولكن ما مركزينش، كيضيعوا طاقتهم بين بزاف ديال المشاريع وبزاف ديال الخطط وبزاف ديال الحوايج، بالتالي ما كيديروا والو. من اليوم قرر تكون مختلف، ركز على عمل واحد واعطيه كل شيء. يعني خاصك تحاول انك تتعرف على مجال واحد تعرف عليه كل شيء حتى توصل لمرحله انك تولي خبير فيه، وهذا الشيء كل شيء مرتبط بالفوكس.
يعني بالتركيز. اذا عجبك الفيديو دير لايك واشتراك وبارطاجيه مع الناس اللي باغيين ينجحوا في حياتهم، وخلي لي في التعاليق شنو هو العمل او الهدف اللي ناوي تركز عليه ولا اللي ناوي ان شاء الله تبدا فيه باش انني نستافد منكم حتى انايا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.